تسألني على قوميتي، قومية العراق العرب والأكراد، وحسين انتمائي ورمز قوميتي، وما محتاج فزعة عجم لا عربان، وارفض أي تدخل في خصوصيتي. أنا ابن الجبل والأصل كردستان، وتسوى القاهرة وعمان كرديتي، وتركماني عراق وصنف دم عراق، وبمحض اختيار الغيث تركيتي. اشتهني الجامعة قبة علي العنوان، والطف والحسين اشعاع ثوريتي. اشتهني الجامعة وقبة علي العنوان، والطف والحسين اشعاع ثوريتي. انا دم الصدر والعنفوان حسين، اين ابن الرواقص من حسينيتي؟ انا دم الصدر والعنفوان حسين، اين ابن الرواقص من حسينيتي؟ انا خير العمل رددها جبرائيل، وبساق العرش مذكور تثبيتي.